إن أشد السجون قسوة هو أن يسجن الإنسان نفسه خلف قضبان الشك والظنون، وأن يتعذب في كل لحظة دون أن يعذب أي أحد. ليتنا كنا نقدر نعيش بنفس النقاء الذي ولدنا فيه، لكانت حياتنا أجمل، ولكانت بيوتنا عامرة بالأفراح والمسرات. بسبب الشك وسوء الظن افترق الأزواج، افترق الإخوان، افترق الأهل والأصدقاء. الحزن أنواع، وأشد أنواعه هو حزنك على فراق إنسان اكتشفت بعد فترة أنك قد ظلمته.